تجمدت في هاد البلاصة وتجمدت في هاد الفيديو. راه الا ما طلعش الفيديو ما تسالوني، ما نعرفكم ما تعرفوني. سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتفرجوا في هذا الفيديو كما شفتوا الكاس قهوة والدفتر. Alors باينة غتكون شي حاجة اللي زوينة ومفيدة في نفس الوقت، وبها غادي تعلموا شحال من حاجة وبها تعرفوا شنو غادي ديروا. اذا ما عليكم غير نتوما تجيبوا واحد الكاس القهوة ونجلسوا جميع ونتحدثوا جميع. من خلال العنوان بان لكم شنو غادي علاش غادي ندوي، وديك الشيء كتبتو كامل هنايا باش ما ننسى حتى شي حاجة. وهذه هي. خلينا اولا نقلبوا على شي بلاصة اللي زوينة اللي نرتاحوا فيها كاملين، لا انا لا نتوما ندويو، وهي هذيك. Let's go. الله على الشميشه يا اختي، واحد الشمس يا سلام يا سلام، كضر في العينين الشمس والثلج، ولكم ان تتخيلوا. غادي نصور لكم، شوفوا الجو كي داير. ما عرفتش واش غيبان لكم الثلج راه حتى يصب، وها هو تبارك الله. يا هذيك لا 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 لا، قبل ما نبداو الناس بزاف كتسولني شنو تما. هذيك راها ميريكان، وهذاك اللي كيبان لكم ما عرفتش واش غيبان لكم واحد الشباك، هذاك راه الحدود. هذيك ميريكان وهذيك كندا. ايوا هي هذيك، يعني ما يمكنش يبنيو من هنايا الناس، بانيين غير من اللور، من الديور من هنايا الفوق. هنايا اصلا ممنوع دوز من تما، فهمتي؟ يعني كاين الحدود وهذا مكان. ويلا نكملوا ال sujet ديالنا اللي زوينة، وما بانت لي غير هاد البلاصة، ولكن كي غندير نحيد هاد الثلج؟ ولا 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 يديا يديا، ما عرفتش الشوايه ولا ما نعرف. او يا ماما نحط هنايا التليفون، هنا فين غنحطو ونكملوا الهضرة ديالنا. البنات شفتوا غير زيت التليفون، صوبت البلاصة وهو تمشي الشمس يبرد الحال. بداو البنات على بركة الله. اول حاجة غادي ندويو، قبل ما نبدا كنقول شكرا بزاف للناس اللي كتدعمني في la chaîne، ومرحبا بالناس الجداد عندي في القناة. كنقول لكم مرحبا بكم عندي هنايا. شكرا لاي واحد كيدعم la chaîne ديالي، وشكرا لاي واحد كيشارك الفيديو ديالي مع الناس. وهذا الشيء زعما الصراحة بالفضل ديالكم la chaîne غادا وكتكبر والعائلة غادا وكتكبر، وهذا الشيء صراحة كيحفزني انني ندير les vidéos جداد. والله ما يمكنش، ضروري نوريكم الكواليس. شوفوا الكواليس، عرفتوا طاح لي عليا الثلج من هنايا. نجيب المونتاج. شوفوا على حالها البنات، ما يمكنش. عرفتوا كي دار لي ولا طاح براق. غادي نوقف التصوير نجيب ال manteau نحيد عليا هاد الحالة وانا معاكم. ما عرفتش واش غادي تسمعوني ولا لا. المهم كنتمنى انه الفيديو يكون واضح وما نتعذب على والو، وتضربني واحد الصدمة عالمية ملي نجي ندير المونتاج. شوفوا على العكس، جيت نوريكم شنو ديروا هو يتلف لي داكشي فين كتبته. قبل ما نبداو البنات كنتمنى انكم تشتركوا في القناة وتلايكوا la vidéo باش ان شاء الله يكونوا فيديوهات جدادين. ويلا نبداو. c'est الحوايج اللي ضروري ديريهم في السيمانة الاولى اللي غتوصلي لكندا، اللي كتبتهم هنايا، وخصكي ما تفكري حتى في شي حاجة من غيرهم، ضروري ديريهم هما الاولى عاد دوزي l'étape الزوجة. اول حاجة البنات اللي غادي ديريها هي النمرة ديال التليفون. النمرة التليفون هنايا ضروري une fois توصلي خاص تمشي ديري النمرة ديال التليفون. وبالنسبة للنمره خديتها البارح، خديتها من والمارت بالليل، داكشي باش كنتحرك ضروري هنا النمرة باش ديري ال GPS باش ما تلفيش، تعرفي منين تدخلي ومنين تخرجي. نمره التليفون ماشي بحال المغرب، نمره التليفون هنايا مختلفة على المغرب، ماشي كيما حنايا حيد carte SIM دير carte SIM جديدة، يعني كتلعب داكشي كيما بغيتي. هنايا une fois توصل. خاص دير carte SIM وكتندار بال contrat ديالها وكتخلص عليها كل شهر. وننصحكم واحد النصيحه، une fois توصلوا للمطار ما كاينلاش ديروها في المطار، حيتاش غالية غالية بزاف تما. يعني ما فيها باس، راه اصلا تما الويفي فين تقضيو في الواتساب وتصونيو شي واحد اللي تلاقى ليكم واللي تعرض لكم، يعني كاين الويفي في المطار، ما فيها باس. توصل وترتاح غد ليه ولا من بعد 2 jours ولا تمشي تجيب النمرة ديالك ضروري. يعني اول حاجة هنايا النمرة كدير ليها ال contrat. ثاني حاجة ما فيهاش ديك القضية ديال ال recharge، ندير لها 20 درهم ولا هادي 20 دولار ولا شي حاجة بحال هكا. كل شهر كتخلص عليها بحالها بحال الضو، بحال الويفي، بحال الكرا، بحال اي حاجه. يعني على حسب ال forfait اللي بغيتي وعلى حسب les gigas اللي بغيتي. هذه اول حاجه. وحاجه اخرى هو انه les appels illimités وكذلك les messages illimités. هذه حاجة زوينة اللي عندهم هنايا. حكرت ورديت البال لواحد القضيه، هو انه مازال كيستعملوا وكيدويو ب les messages. je pense في المغرب ما بقيناش كنصيفطوا بزاف les messages، الواتساب كافي الغرض. وما عرفتش انا هذا الشيء اللي حكرت له. وإلا ما خلصتيش ملي دوز 30 يوم، يعني ملي يوصل الشهر الا ما خلصتيش كيقطعوا عليك الخط وكيقطعوا عليك الانترنت. و même si ما تكونش زعما استعملتي ديك les gigas وما خدمتيش داك ال forfait في داك الشهر، راه حتى ولا هكاك كيتقطع عليك، يعني خصك تخلص من جديد. الاول حاجة ملي كتمشي ديري ال contrat خصك ضروري تدي معاك ال passeport ديالك و l'adresse فين ساكنه، يعني تعرفي السمية ديال l'adresse اللي ساكنة فيها. وهذا مكان. هذه بالنسبة للنمره. نختصروا، النمرة ضروري تدي ال passeport و l'adresse باش تمشي بهم دير ال contrat اللي كتخلصي عليها كل شهر. ثاني حاجة البنات هي ال NAS، اللي هو numéro d'assurance sociale، رقم الضمان الاجتماعي. بالنسبة لل Service Canada، ها هو كتشوفوه تما فين غادي نمشي نصاوب ال NAS ديالي. ما نقدرش نصور البنات، غادي غير ندخل. كما كتشوفوا البنات، مشيت شديت ال rendez-vous، قالت لي ان شاء الله غدا غادي نرجع ليهم، غادي ناخذ الامور ديالي. هاد ال NAS فيه 9 الارقام، وهو كتندار بشكل مجاني وبيه كيعرفوك. خاص ضروري déjà يكون عندك نمره التليفون، فهمتوا يا البنات؟ داكشي علاش سبقنا نمره التليفون. اول حاجة les documents اللي ضروريين باش انك تمشي دير ال NAS هما ال passeport والفيزا ديالك، soit permis de travail soit permis d'études، والنمره التليفون اللي déjà ذكرناها، و l'adresse. كتمشي لل Service Canada اللي شفتوه في المقطع اللي صورت لكم، هو فين كنديرو ال NAS. كيخرج même pas في 5 دقائق حسب الضغط اللي كيكون. شي مرات كيكون عليه الصف طويل وشي مرات كتلقاه خاوي، على حسب. انا مشيت درتو في 5 دقائق. طلبت ليا هاد الحوايج اللي قلت لكم، passeport والفيزا اللي عندي وال numéro téléphone و l'adresse. ملي كتدخلي كتبقاي تسناي، وكتجي واحد السيدة كتحولك لبيرو اخر وكتقول لك اعطيني هاد les documents. كتعطيك واحد ال formulaire كتكتبي فيها سميتك، وكتسولك واش عندك شي اسم عائلي اخر، شنو سميت امك، شنو سميت باك، واش فين ساكنه، التليفون ديالك. كيكون في ورقة عادية كطابيه لك، وكيكون فيه ال NAS ديالك، وكتعطيك واحد ال guide فيه مع من غتبارطاجي داك ال NAS. هذا من جهه. يعني هاد ال NAS قالت ليا و déjà قريتو في داك ال guide انه ما يتبارطاجاش وما يتعطاش لاي واحد، حيت به يقدو يديروا بزاف ديال الحوايج، يقدو ياخذوا به الكريدي على حسابك بسميتك، يقدو يخونوا لك في الفلوس من ال compte ديالك، يقدو مهم بزاف ديال الحوايج يديروا لك المشاكل. داكشي علاش كيوصيو انه غادي تبارطاجيه غير مع الناس اللي غتخدمك، الشركة اللي غتخدمك، ومع البنكه، ومع داكشي ديال ال gouvernement بحال البوليس، بحال. Les bénéfices, les allocations canadiennes، بحال les déclarations d'impôts، بحال نهار مثلا تبغي تمشي تحل به ال compte. داكشي علاش من بعد هاد المرحلة غادي يجي ال compte bancaire. مهم، ويعني ما غاديش ما تبارطاجيش هاد الناس غير مع الخدمة اللي غتخدم فيها ومع البنك اللي غتحل فيها ال compte. ومن نهار مثلا تمشي عند البوليس تطلبي شي casier judiciaire ولا ديري شي حاجة ولا مثلا déclaration d'impôt، تما فين تعطيه لهم. ما تعطيهش لاي واحد، وخصو يكون عندك في الراس، تيقيش وما تعطيش لاي واحد، حيت هنا كندا معروفة ب les arnaqueurs وب les spams. بمعنى هنا نصابه بزاف، نصابه كيبقاو يصونيو لك في التليفون. اول نهار غتحكر ليه، نهار غدير النمرة في التليفون، غادي يصونيو لك النوامر ديال كندا، ديال الميريكان، كيكونوا غير الدراري الصغار، غير des jeunes. كيقول لك مثلا راه وقع لينا واحد المشكل في ال compte ديالك، بغينا نحولوا لك واحد 1000 دولار، خصك تصيفط لينا الناس. شحال من واحد كيتصيد في هذه القضيه، كيصيفط لهم الناس وكيسرقوه. ولا حكا راه ال colis ديالك اللي في الامازون راه مبلوكيا عندنا، ولا خصنا نكونفيرميو معاك باش une fois انت تعطيهم les informations تما يطيروا لك داكشي اللي عندك. هذه من بين الحوايج اللي ضروريين. يعني هذه تاني حاجه، الاولى النمره، وبالنمره كدير الناس ديالك. موراها غادي ندوزو ال compte bancaire. يا البنات، البنكه اللي اختاريت Royal Bank، غنمشي ندخل. ها هو البنات، يلا غادي ندخل وانا معكم. المهم البنات، الحمد لله قضيت الغرض ديالي. شو غادي نقول لكم؟ في الاول ملي كتدخل، اول حاجة راك déjà كتشد ال rendez-vous. غادي تحتاجو ضروري هنا في كندا، به غادي تقدر تخلص الكرا، به يقدر مول الشي يحول لك الفلوس. ما كاينش ديك القضية ديال انه ما يديرليش الاوراق وما يكونش عندي. une fois كتدخل تبدا الخدمه، ضروري يديروا معاك الوراق وكيطلبوا لك ال compte bancaire ديالك باش يفيرسيو لك فيه، وبه باش تقدر تخلص المدرسة ديالك الا جيتي تقرا، وبه تقدر تصيفط الفلوس للمغرب، ولا تشري به حوايج اونلاين، ولا تمشي لل supermarché تخلص، يعني داكشي par téléphone عندهم، فهمتوا؟ وهاد ال compte bancaire فيه جوج ديال الحوايج، فيه debit card و credit card. debit card هما الفلوس ديالك، الخلصة ديالك ولا الفلوس اللي عندك، وال credit card هو عبارة عن واحد الكارت كتعطيها لك البنكه، هي الكارت الزوجة اللي فيها كيعطيك واحد ال montant على حسب الخلصة ديالك، على حسب ال statut juridique ديالك شحال، واش فيه بزاف ولا شويه. كتوصل، المهم كل واحد شحال كيعطيو له. واحد كاين اللي كيعطيو له 500 دولار، كاين اللي كيعطيو له 1500، كاين اللي 2000، على حسب انت وداكشي ديالك. وبالنسبه لهذا الكريدي ضروري، هو راه بحال الكريدي كتستعملو، ولكن راه كتسلك البنكه. une fois دوز 20 يوم ولا 21 يوم، خاصك ضروري تولي تخلص ليهم داك الكريدي اللي déjà استعملتيه، وإلا ما خلصتيش راه كيتزادوا عليك les intérêts، يعني كياخذوا منك موقف. باش par contre الناس اللي كيحترموا هذاك ال délai وكيردوا الفلوس وكيستعملوا بزاف هاد carte crédit، اذا une fois كتستعمل ال carte crédit بزاف، اذا راه ال score ديالك غادي وكيطلع، فهمتوا؟ و une fois ال score ديالك غادي وكيطلع، une fois كتكون عندك الحظوظ كبيرة باش يعطيوك اي كريدي بغيتيه. نهار تبغيت مثلا تشري دار ولا تشري طوموبيل ولا شي حاجه، مهم بحال هكا. يعني ضروري تكون محترم القوانين ديالهم وداكشي ديالهم باش انت تربح الثقة ديالهم. اخرى، كاين واحد الحاجة اللي الناس une fois كتوصل تقدر تمشي ليها وتقدر تستافد بها، واحد ال centre اللي كيتكلف انه كي يقريوكم اللغه، واللي كتكون عندهم l'imprimante تما تامبريمي وتصاوب ال CV ديالك، يعني كيعاونوك، وكي كتكون شي رحله ولا شي حاجة كي يخلصوا عليك باش انك تمشي زعما تانتيغر هادشي كامل، باش تانتيغرا في وسط المجتمع. الصراحة ما مشيتش لهذا ال centre، ما عنديش شي فكرة عليه بزاف. يعني غير سمعت عليه وصافي. ال permis هنايا في كندا من احسن تجيب ال permis ديالك من المغرب، حيتاش الا جيتي وما عندكش ال permis غادي يتقام عليك غالي، كيوصل حتى 900 دولار، 1100 دولار، يعني صعيبة شويه. ماشي بحال واحد كيجيب ال permis ديالو من المغرب، عنده الحق. اول حاجة الا جاب فيزا ال work permit يعني عنده الحق انه يسوق 6 شهور، وإلا جا عن طريق الدراسة عنده الحق يسوق بال permis ديال المغرب المدة ديال القراية ديالو. والقوانين كتختلف من province ل province، يعني الواحد ضروري يجيب ال permis ديالو من احسن. ولكن ماكشي كتجي يعني عندك الحق 6 شهور تسوق فيها من بعد ولا ديك المدة اللي غيعطيوك فيها. مهم من بعد ضروري تولي دير واحد الامتحان غير صغيور ال permis، ولكن مش ديك الصعوبة ديال انه اول مرة غتقرا ال permis. وهذا الشيء كامل البنات كيكون عن طريق ال rendez-vous، ضروري دير ال rendez-vous ديالك، وضروري دير النمرة في الاول، حيت بالنمره باش كنتحركوا. كدير Google Maps، كدير كتعرف البلايص اللي غتمشي ليهم وكيفاش تحرك، ودير هادشي بوحدك، ما تسناش شي واحد اللي غايدير لك هادشي. ضروري تنوض تحرك مع راسك، تعرف البلايص، تسول، تدوي، ما تبقاش مكوانتي في الدار وتسنى ديك صاحبتك ولا ديك الفرد من العائلة ولا راجلك ولا اي واحد باش انه يمشي معاك يدير. راه الناس هنايا مكونسونطريه مع خدمتهم، كونسونطريه مع البلانات ديالهم، ما يمكنش انه هما غادي يبقاو مقابلين لك انتيا. خصك ضروري تحركي ديري هادشي لراسك وتعرفيه. بالنسبة للناس اللي كتسولني كذلك على المطار، على ال vaccin، قبل ال vaccin انا درت غير وحده وما طلبوش ليا، سواء في المغرب سواء هنا في كندا، حتى واحد ما طلبوه. سولتوني على المهم ان شاء الله غادي يكون واحد الفيديو خاص بالاسئلة ديالكم. الله يا ربي الغراب. المهم غادي يكون ان شاء الله واحد الفيديو خاص بالاسئله. وتعرفوا واحد الحاجه، راه الكز ديال البرد، تجمدت في هاد البلاصة وتجمدت في هذا الفيديو. راه الا ما طلعش الفيديو ما تسالوني، ما نعرفكم ما تعرفوا. كاملين ضروري ديرهم في السيمانة الاولى ديالك في كندا، وضروري تشد les rendez-vous والتليفون، النمرة التليفون ديرها في الاول، بها تقدر تتحرك، بها تمشي وتقضي هاد الغرضات كاملين، حيتاش كاملين كيطلبوا لك passeport والنمره التليفون و l'adresse ديالك، يعني ضروري تعرفي خصك ديري النمرة هي الاولى. وهذه هي، كنتمنى انني ما نسيت حتى شي حاجة من هذا الشيء. بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي علاش كتعطلي ما كتحطيش لينا، راه الصراحة الوقت والو باش انك تصور، ونهار تيطير، راكو عارفين دابا l'hiver راه النهار كيطير فين ما مشيتي، يعني في الشتا هكا هو الحال. بحرا كتكمل المسؤوليات ديالك وتقد الامور ديالك. وكنتمنى ان الفيديو يكون فادكم، ونخليكم هنايا والى فيديو اخر ان شاء الله.